هذا هو الفليب الجديد، ومع الفليب الجديد جت اشياء رايقه وبرضه جت اشياء تمنيتها تكون افضل. ولكن يا جماعه الشاشه اللي هنا هي تنطوي بجوده عاليه، وشاشه خارجيه ايضا موجوده تلتقط السلفيات. هذا هو الجيل الجديد من مطويات سامسونج، اتكلم على سامسونج جالكسي زي فليب 4. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اخوكم فيصل السيف. واكيد يوم اتكلم عن سامسونج واصدارهم لهالجهاز الجديد، خليفه اللي جاء السنه الماضيه، في تطورات كويسة مو باينة، وفي تطورات تمنيتها تكون أفضل. المهم خلوني أبدأ كالعادة بالاختصار، وأقول أنه من إيجابيات هذا الجهاز الشاشة الأساسية اللي قابلة للطي وجودتها اللي تصل لتردد 120 هرتز. أيضا شاشة خارجية تعطي وصول أسرع للتنبيهات والخصائص. أداء الكاميرات تحسن خصوصا في سحب الإضاءة. أيضا بطارية أكبر بدون ما يتأثر الحجم، بس دائما في أشياء تمنيتها تكون أفضل. فهنا الشكل ما تغير، نفس تقريبا الجيل الماضي، ولكن في فروقات بسيطة بالمقاسات، مما يعني كفرات العام الماضي ما تشتغل هنا. كمان دعم شريحة النانو سيم يكون لشريحة واحدة، وما يدعم تشغيل أصلا كارت ذاكرة خارجي. فأحس أنه كان بالإمكان يكون فيه تعدد استخدامات أكثر، ويظل الأمر ممتاز. ليش؟ بقول لكم، وقبل ما أقول لكم أكيد الاختصار هل هو أمر يناسبكم ولا لا؟ تابعوني وقولوا لي في التعليقات الاختصار حلو ولا، حتى اللايك أموري طيب. المهم يا جماعة، قبل ما أبدأ المراجعة التفصيلية، تعودت في السنوات الماضية أنه بعض الشركات ما تغير الكثير من تفاصيل الشكل بين الإصدارات حقت أجهزتها بين سنة وسنة، لأنه الإصدار كان ناجح، أو الخصائص كانت ممتازة، أو الاكتمال والتقبل من الجمهور كان عالي، أو حتى مجموعة من هذه الأمور. فبالتالي لو تلاحظوا رجعتنا للنوت 8 و9، رجعتنا للإس 20 والإس 21، رجعتنا حتى للإس 22. نعرف أنه ما بين جيل وجيل سامسونج أخذت نمط، إذا ما تغير شيء كثير في الجهاز إذن هو أصلا كان شيء كويس بالنسبة لهم، مما يعني أنه تحسن، مو أنه صار أسوأ. وهذه وجهة نظري على الشيء اللي صار بين الجيلين، ولكن أكيد تمنيت إنه أشياء تكون أجمل فيه. المهم خلوني أعطي تفاصيل هالجهاز، واللي مصنوع من مواد زجاجية مع إطار معدني متين، والجهة الخلفية تجي مطفية وفيها مستطيل كبير في الأعلى بداخله الكاميرات الخلفية. الشاشة الخارجية عليها طبقة الحماية حقة الكورنينج غوريلا جلاس فيكتس بلس. الواجهة الأمامية أكثرها شاشة قابلة للطي، والزجاج المستخدم فيها يسميه سامسونج الألترا ثين جلاس، على كلامهم أنه يمتلك قدرة عالية في التحمل. جالكسي زي فليب 4 في معيار مقاومة للماء فقط مش الغبار، المعيار هو الاي بي اكس 8. هنا اجي لامر جدا مهم، الطبقه اللي موجوده على الزجاج الامامي اتمنى ما حد يشيلها. شيلكم لهذه الطبقه يعني الضمان يروح، وهذه طبيعه الامر اللي مكتوب في نفس الضمان. وهذه الطبقه غير قابله للاستبدال او للتغيير، وهي جايه من المصنع لحمايه الشاشه القابله للطي. التقنية بحد ذاتها جديدة، فلسه قاعدين نشوف لها أشياء إضافية أكثر، وعشان إنها جديدة طبقة الحماية الخاصة فيها تجي من المصنع من سامسونج. وكمان الغبار أكيد حيأثر على الجهاز، فبالتالي تعرض الجهاز لكثير من الرمل أو الغبار في طلعات وروحات وجيات، نعرف إنه يمكن يفقده بعض الزهو حق هالشاشة الرايقة. أرجع لمقاومة الماء، واللي تكون إلى 1.5 متر لمدة 30 دقيقة بدون ما يصير له مشكلة، ولكن ما تروح تجربه، لا خلوه زي ما هو، أمور طيبة. وكمان الجوال سماكته بدون طي 6.9 ملم، ومع الطي من اتجاه المفصلات 17.1 ملم، ومن الأسفل تقل شوي. ولاحظت أنه مسكة الجوال صارت أفضل من المرة الماضية، كون الحواف زادت، فبالتالي سقوطه من اليد صار أصعب. وكمان الشاشة الخارجية تعتبر مريحة من مسألة عرض المحتوى اللي صار أكثر كفاءة وكثافة. وليش أقول كذا؟ لأنه تم تحسينات على نفس واجهة الون يو آي، مكنت أشياء أكثر على هذه الواجهة. وهنا نعرف أنه كمان يمكن تجي هذه الأمور مع تحديثات لاحقة تصير على الزي فليب 3 حق العام الماضي. المعالج اللي موجود في الجهاز هو الكوالكوم سناب دراجون 8 جن 1 بلس فرقت بشكل ملحوظ في كثير من الاختبارات. والجهاز أيضا يدعم ال 5G، ويجي معالجه ب8 أنوية ومصنوع بدقة 4 نانومتر، والمعالج الرسومي هو الأدرينو 730. الجهاز في اختبار الجيك بنش 5 أعطى 1298 نقطة، شوف المقارنة مع العام الماضي. وأيضا في الأنوية المتعددة 4058 نقطة. وعلى فكرة أمر المقارنة فرق بشكل أكبر مع الفولد، ما بين الفولد 3 والفولد 4.
بس هذا فيديو ثاني خليكم تابعينه بتشوفوا. والتجربة خير برهان، فتجربتنا كانت على لعبة ببجي، والاعدادات انحطت على السلسة، ونمط الاطارات كان اعلى شيء، واشتغلت بسلاسة واستجابة عالية على 60 اطار في الثانية. واكيد ما اشتغلت 120 اطار كون ان اللعبة ما كانت مدعومة الين ما سويت الفيديو بهذا العدد من الاطارات على الاجهزة ذي. فالمطورين لما ينزلوا تحديث تضبط. طيب البطارية سعتها 3700 ملي امبير، تدعم الشحن السريع بقوة ال 25 واط وبتقنية اسمها سوبر فاست تشارجنج. تقريبا من 0 ل 50% حتنشحن هالبطارية بنص ساعة بس. برضو الجوال يدعم الشحن اللاسلكي السريع والشحن اللاسلكي العكسي، واللي يمكنكم من شحن ملبوساتكم اللاسلكية لو كانت مدعومة. يعني عندكم ساعة سامسونج شحنوها على نفس الجوال هذا، حركة رايقة. الشاشة الأساسية حجمها 6.7 إنش من نوع الدايناميك أوميليد 2X، تجي بأبعاد ال 2640 في 1080، وتمتلك 425 بكسل في الإنش الواحد، وتدعم تردد المتكيف. وش يعني؟ بقول المهم هالتردد من 1 ل 120 هرتز. هالنظام يساعد الشاشة تكون أفضل في توفير الطاقة، بحيث أنه لو أنتم تشوفوا الصورة تردد ينزل تقريبا لواحد، فالصورة الثابتة تنشاف بأقل استهلاك ممكن للطاقة، لأنه ما يصير كثير نقدر نقول هرتز، ما يصير كثير من انعاش للشاشة. بس لو انكم شغلين فيديو يدعم نمط العالي في التردد، حيرتفع تردد نفس الشاشة، وبالتالي يصير في موازنة في الاستخدام. الشاشة اليوم جربناها وعطتنا الوان وسطوع مرضية وتباين عالي سواء في المشاهد الطبيعية او الليلية. وبشكل عام ترى الشاشة مناسبة لاكثر الاستخدامات، سواء في الالعاب ومشاهدة المحتوى او حتى في التصفح وتأدية المهام. والشاشة الخارجية حجمها 1.9 إنش من نوع السوبر أموليد ديسبلاي، والشاشة هذه بتعطيكم كثير من الإمكانيات والاختصارات، زي الخلفيات اللي تتحرك، توصلوا للتنبيهات والأشياء تشوفوها، برضه تشوفوا بعض الأمور السريعة تتخذوا عليها أكشن، رد مكالمة إيش تسوي إيش تعملوا. وأكثر شيء يعجبني بالشاشة الخارجية ذي إنه بدون ما أفك الجوال وأفتح شاشته الكبيرة، أقدر أضغط على زر الباور مرتين والشاشة الخارجية تساعدني في أخذ صورة. لا حتى بيدي كذا القط، وهذه فعليا الصورة اللي أخذتها. الميزة هذه موجودة في الإصدارات السابقة، لكن لا زلت أشوفها شيء جدا كويس. والحين أروح لكاميرات الجالكسي زي فليب، واللي تجي كاميرتين خلفية وكاميرا داخلية تعتبر كاميرا السيلفي الأمامية. الكاميرا الأساسية بدقة 12 ميجا بكسل وبزوايا رؤية 83 درجة، تحسنت جودتها وصارت تسحب الإضاءة بشكل أفضل من الجيل السابق. الكاميرا الثانية عريضة جدا بدقة 12 ميجا بكسل بزاوية 123 درجة. الكاميرا الداخلية هي عريضة بدقة 10 ميجا بكسل وبزاوية 80 درجة. وتجربة التصوير خير برهان، فالعدسة الأساسية عطت جودة صور جيدة جدا إلى ممتازة. التفاصيل والتباين أدائهم عالي، والألوان طبيعية وحارة في أكثر الظروف، ولكن ممكن تفرق، وهالشيء يعتمد على نظام المعالجة. وبشكل عام تجربة العدسة الأساسية ما راح تخيبكم. والعدسة العريضة جدا جودتها جيدة ومقاربة إلى حد ما بالعدسة الأساسية، حتى الألوان فيها متقاربة، وبشكل عام برضو أدائها يعتبر مرضي. في تصوير البورتريه قدم عزل وتغبيش جيد جدا، وهالشيء ملاحظ في تصوير البشر وحتى على المجسمات، ومجملا ما راح يخيبكم. في التصوير الليلي الجودة والتفاصيل جيدة جدا في كثير من الظروف، وممكن تقل، ولكن مجملا تقدم أداء مرضي. تدعم الكاميرات التصوير بدقة ال 4K 60 إطار في الثانية وبجودة مرضية بثبات جيد، وبرضه يدعم نمط السوبر ستيدي واللي يقدم ثبات أعلى في التصوير بجودة أقل، هي ال 1080p و30 إطار في الثانية. وهالدقة ترى تعتبر ممتازة لأكثر المستخدمين. في تجربة العدسة الأمامية خليني أقول لكم إنه الجودة زي ما انتم شايفينها الحين، بل ايضا لو جيت وصورت فيديو اقدر اقول انه في العدسه الاساسيه تجربه الفيديو بالفيديو الطولي بطبيعه حال الجهاز زي ما انتم شايفين كذا. فهذا الفيديو الطولي، هناك الاضاءه جايه عندي في الكهف، واكيد تابعوني وتابعوا الكهف وشوفوا الاشياء الكثيره اللي تجي عليه. شو اعطيكم الزاويه اللي انا قاعد مصور فيها وكل شيء. الجالكسي زي فليب 4 يدعم تشغيل شريحه نانو سيم وشريحه مدمجه اي سيم، برضه يتوفر بسعه ال 128 جيجا وال 256 وال 512، كلهم يجوا بذاكرة عشوائية 8 جيجا. النظام التشغيلي هو الأندرويد 12 بواجهة الون يو اي 4.1.1، والواجهة معروفة بسلاستها وسهولة استخدامها، وكثير من اختصاراتها استعرضتها في فيديو سابق. والمهم الواجهة مع الفليب 4 صارت تدعم ميزة اسمها وضع الفليكس،
هنا كأنه يتحول لشكل لابتوب. الميزة هذه راح تكون جزء مهم في تقسيم الشاشة لجزئين، جزء للعرض وجزء للتحكم، ولوحة اللمس اللي تحت تصير كأنها لوحة لمس على لابتوب. وبرضه في نمط ثاني هو الفليكس كاميرا، واللي نفس الوضع بالفليكس كاميرا راح يقسم الجوال لجزئين، سواء انتم بتاخذوا الصورة او انتم بتشوفوا طريقة اخذ الصورة، وهالامر بيسهل عليكم التقاط الصور حقت السيلفيات وغيرها بشكل جدا عالي، بالذات لو حطيتوها على الطاولة كذا ثبتوها سويتوا الزاوية، امور مرة حلو. وكمان نتكلم على التحديث هذا اللي يعطي هالانماط، متوقع ما في تأكيد انه يجي لزي فليب 3. المهم الجهاز ذا ارجع له واقول انه يدعم البلوتوث 5.2 والواي فاي 6 اي، ويدعم نطاقات الواي فاي السابقه، وبرضه يدعم ال NFC بحيث تستخدموا وسائل الدفع المختلفه على نفس الجهاز. برضه يدعم فتح القفل باستخدام البصمه، مكانها جدا رايق، البصمه نفسها وتقدروا انه تفكوا البصمه او تفتحوا البصمه وهو مطوي او هو مفتوح بشكل برضه احسه رايق. الصندوق يجي فيه الجوال وكيبل شحن. الكفرات رايقه، والكفرات الجديده اللي طلعتها سامسونج في المؤتمر بصراحه ممتازه، واستعرضت لكم مجموعه كبيره منها. لحظة، هذه مجموعة واللي شفتوها أيضا على حساباتي الأخرى في السوشيال، وهذه المجموعة تمكن أشياء كثيرة في الاستخدامات للجهاز. الحين أرجع وأقول إنه هالجهاز سعره وقت الإصدار حوالي 3799 ريال، ويزيد وينقص حسب المساحة اللي أنتم تبغوها والعروض اللي موجودة. هنا أقدر أقول إنه زي فليب واحد من الأجهزة اللي قاعدة تثبت جدارة جدا كويسة بالجوالات الرايقة اللي ترجعنا لزمن الصدفة في الجوال، وايضا تعطينا امكانيات الشاشه الكبيره اللي تنطوي، فهنا تقنيه مره عاليه. ما اعرف احد مع شاشه تنطوي اللي قاعد يقول الشاشه شيء رايق بالنسبه له، وبعضهم قاعد يتكلم عن الخط لازم اوضح انه ما صار في اختلاف من الاصدار الماضي، ولكن لما تركزوا على المحتوى كون انه الشاشه جودتها كويسه سبحان الله بتنسوا الموضوع، والنقطه دي ذكرتها في اكثر من جهاز لاحظتها فيه. نهاية الفيديو كل فيديو ايش رايكم في الزي فليب الجديد؟ وايضا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اشوفكم على خير باذن الله.